الحمد لله. المهم الاخوان عرفتي كنت مريح ليها، مريح في هذيك العشه اللي مصاوب ليها، حتى كتبان لي واحد النعجه جاية من هنايا، وانا نوض لقيتها هي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخوان بالنسبة للناس اللي سولوني قال لي علاش ما داويتيش اورافيك، بالنسبة للاخوان الاورافيك راه اورافيك مجهد بزاف الاخوان، يعني مجهد بزاف، ومع الربيع، يعني مع الربيع النعجه الا كانت ضعيفة وشربتيها اورافيك وكتاكل الربيع يعني غيدير لها la diarrhée اللي هو الاسهال، والنعجه الا جاها الاسهال وكانت ضعيفة راه غتوادع معاها، يعني ما غاديش تبقى تقدر تاكل. اول حاجة مع داك الاسهال بحال قلتي كتسد ليها الشهية، ما غاديش تبقى تقدر تاكل وتقدر تودع الا قدر الله، غادي تقدر تموت. هذا هو ال plan الاخوان. واورافيك ما كيتحاملش هو الربيع، يعني ما كيتفاهموش، ما كيتلاقاش هو الربيع. مازال الا كان العلف ولا كان التبن مثلا تقدر تشربو، وهذا اللي شربت انا البارح الاخوان راه مزيان، وفيه السينيليوم وفيه بزاف ديال الفوائد. بهذه المناسبة الاخوان الطواجن كيطيب، والطاجينه الاخوان راه الا ما كانش عندك الميزان ديال الماء خصك عندك ضروري ميزان الماء، غتكالي لي الطاجين من هنا وتقعد لي شوية بحجره من هنا باش يجي مقاد. خاص ضروري يكون عندك ميزان الماء خويا باش تقاد الطاجين، الا ما كانش مقاد كيتحرق من واحد الجهة. الربيع تبارك الله باقي خضر، باقي الطبيعة، باقي النوار، تبارك الله ما شاء الله. الطويجر قريب يطيبه ولا طاب، واحد الرويحه طالعه فيه، يا سلام. غنحيدو الطاجين ونردو البراد ياك. شتي ما سكروتي؟ كاين سكروتي ماشي. شوفوا الطاجين شاخ شاخ جليبينه، داكشي معسل ياك. دابا الا سديتيه بحال هكا يقدر يفيض مع الجناب، اما الا نفستيه واحد شوية بحال هكا بالموس ولا عاشق ما يفيضش. صافي وكاع جانا الجوع. خنسرنا في الضو ما كاينش الاخوان، شارجيو الموطور رايحة في الظل ياك. الله يبارك. بالنسبة للناس الاخوان اللي ما تيعرفوش الاعراض والامراض ديال بوكليب، بوكليب الاخوان راه هو خطير بحال المرارة، نفس المشكل ديال المرارة بحال بوكليب. ها هي المرارة الاخوان كتبقى النعجه شوية وكتوقف وتدور وداكشي، بوكليب كيطيح الارض كيحش، يعني صافي النعجه كتلوى في البلاصة كطيح كتبرك. بالنسبة للاخوان الذين تكون الاعراض ديال بوكليب راه هي البشبوشه مع النيوف، شتيها كتخرج هاد الرغوه النيف. الاعراض ديال بوكليب الاخوان هادي راه ضاربه بوكليب، يعني العلاج ديالها ما كاينش تقريبا، ماشي 100%، ما كاينش، تقول 100% ما كاينش كاع. ايوا قدر الله ما شاء، الخالف على الله. بالنسبة للنعجه الاخوان راه ضارة وكبيره في السن، يعني راه محاشه ما عندها سنة مطيحه. ايوا هذا مكتب الاخوان، حاولنا نديرو معاه المستحيل، ولكن ما جابش الله، عندنا ما نديرو. خدينا ليها شي دواء من عند البيطاري وداكشي، دقينا عليها صباح، ولكن باقا الحالة هي الحالة. نتمناو من الله الشفاء. اما هاد النعيجه الاخوان هادي مسكينه راه طايح ليها tension، هانتوما غتشوفوا معايا دابا نوقفها، كتبقى ترعد وكتبرك. هذا tension مسكينه طايح ليها tension، ضارة حتى هي، خلاتها الغلم هنا ومشات الغلمه طلعت الفوق وهي بقات هنا طايحة. المهم دابا نوقفها كتبقى ترعد وتبرك، يعني طايح ليها tension. مشيت الاخوان جبت ليها البرا هادي، غادي ندقو عليها دابا. جبت ليها اخوان هاد البرا هادي غندقو عليها نشوفو، حيت انا ما عمرني خدمت بهاد البرا هادي، كنت كنخدم بواحد البرا اخرى ولقيتها ما كايناش وعطاوني هادي، قال لي هادي راه بحالها. المهم انا غنخدم بهادي ونشوف النتيجة، الا كانت النتيجة مزيانه راه مزيانه. الحمد لله. المهم الاخوان راسي كنت مريح ليها، مريح في هذيك العشه اللي مصاوب ليها، حتى كتبان لي واحد النعجه جاية من هنايا، وانا نوض لقيتها هي اللي دقيت ليها قبيلة البرا كان طايح ليها tension. شوف باغا تنقص، شوف صحيتي، ايوا على سلامتك. المهم الاخوان الاخرى راه هي هنايا كتودع، باقا حيه ولكن غتودع. هادي هي اللي ضاربه بوقليب، وهادي الاخوان هي اللي كان عندها tension، ها هي صحات تبارك الله، هي ناضت وقفات، لقيت ليها ديك البرا ناضت وقفات تبارك الله ما شاء الله. المهم الاخوان هاد البرا هادي كاينه النتيجة، كاينه النتيجة الاخوان ما شاء الله. المهم هاد البرا الاخوان اللي بغى ياخذها يحتفظ بها راه مزيانه، كدق الاخوان 20 سنتيم مفرقه تحت الجلد تبارك الله ما شاء الله. والله العظيم لا فرحت ملي وقفات. عرفتي فين كانت؟ راه كانت حدا ال buit، ها هو نوري لكم دابا، هو فين هو صبعي، هاد ال buit بالضبط كانت حداه. شوف شحال ديال الربيع دازت منه باش جات لهاد البلاصة هادي، شوف شحال بعيد هذا، تقريبا راه واحد غتكون 600 متر ولا 500 متر. جات لهنايا، جات دخلات الزريبه راهي مشات بركات ليه، سبحان الله.